وزي ما عودناكم تغطيه حصريه لقناه صدى الملاعب لدوري ابطال مصر، والنهارده في سهره رمضانيه واجواء ممتعه من ملعب السلام اول، ومعانا بقى نجوم مختلفين عن العاده وهم اولياء امور فريق صن. نتعرف بحضرتك؟ رضا عبد العزيز. والد اللاعب؟ ياسين رضا عبد العزيز. نتعرف بحضرتك؟ عماد كفافي. والد اللاعب حمزه عماد. النهارده يمكن شايف اجواء ممتعه وسهره رمضانيه، لو تهني الشعب المصري الاول نقول له ايه؟ وصلنا للشعب المصري بخير وسعاده يا رب، ويدوم علينا الافراح والامن والامان. لو نوجه رساله النهارده للشعب المصري بمناسبه رمضان نقول ايه؟ كل سنه وانتم طيبين ودايما بخير يا رب. النهارده بقى عايزين نعرف كواليس ما قبل المباراه. يمكن شايف انت من الناس المتابعين جدا للكابتن سمير على طول في التدريبات، شايف توجهات الكابتن سمير للعيبه، بتبقى احساسك ايه كولي امر؟ بتبقى عايز تقول لهم ايه؟ انا حاسس ان انا عايز انزل الملعب معاهم، مش هواجه بس حاجه ممتعه وروح كويسه وكابتن سمير حاطط فيه بيانات دلوقتي. شايف دوري ابطال مصر احتكاك كويس الاولاد بيستفادوا من خلاله؟ جدا جدا، وانا شرف ليا طبعا انا حمزه ابني يلعب في الدوره دي طبعا مع كابتن سمير. شايف المره اللي فاتت الماتش اللي فات كان ما شاء الله عاملين مباراه ممتعه والفوز 3-2 على فريق السلام، شايف الاجواء والاحتفالات كاولياء امور من بره بيبقى احساسك ازاي وابنك بيفوز خلال المباراه؟ كنا على اعصابنا صراحه، النتيجه رايحه جايه 1-1 2-2 3-2 في الاخر، وحاجه كانت ممتعه صراحه. شايف النهارده مثلك الاعلى لابنك نفسه يبقى زي مين؟ هو بيحب ميسي، هو نفسه يبقى زي ميسي. مثلك الاعلى لابنك نفسه يبقى زي مين؟ صراحه لو النهارده حابب توجه رساله شكر للجهاز الفني للاعبين لاولياء الامور اللي بيجوا يساندوا خلال المباراه نقول لهم ايه؟ كتر خيرهم على التعب اللي هم بيتعبوه مع الاولاد، ويا رب يتعبوا ويبقى على خير. لو النهارده هنوجه رساله شكر للجهاز الفني للاعبين لاولياء الامور اللي بيجوا يساندوا خلال المباراه تقول لهم ايه؟ واحد عاوز يشوف ابنه في حته كويسه، كل واحد بيجتهد عشان خاطر ابنه في حته كويسه. نتمنى لكم التوفيق اولياء امور فريق صن، وانتظرونا وتغطيه حصريه لقناه صدى الملاعب لدوري ابطال مصر. شكرا.